هو ده بقى الكوافير اللي انت بتقولي عليه؟ يا حبيبي. والله انا مش عارف ايه حوار الكوافير اللي كل يوم ده. ما انا انت بتحب النيني، انت بتحب التغيير وانا بحب اغير كل شويه، ما فيهاش حاجه يعني. اطلع يا ام تغيير اطلع. تاخر عليا؟ لا حبيبه قلبي. حبيبة قلبي. انت اللي حبيبه قلبي. فين اوسه؟ اوسه نايم يا قلبي جوه اهو. يا اوسه. ايه ده نايم. لولو عامله ايه؟ ده الشوكولاته بتاعتي انت هجيب لك دلوقتي. ما نصحي الاسيل ده. صحيه تعالي. اوسه يا ابني اصحى. قوم يلا. ما تقوم يا عسل. يعني مش عارف. انت واخد الكشري في حضنك؟ بفضل يا ست مهو سكي. يلا يا اخويا، عايز اعمل شويه حاجات. يلا. انت بس انا عايز افوق الاول. انت دايما هاتي كوبايه ميه. في حد صحى حد كده؟ انا مالي، انا هي تصحي. تعالى يلا. ايه ياما؟ امه. النبي فاهمها ياما ان كان في عندي عروستين النهارده. قلبي ماما قلبي ماما. شغل جامد النهارده. مش عارف ان انا جايه. الصناعيه مش وهو اللي فضل. يلا عشان ناكل. انا مش يلا مش متاخرش. انت عارف كل بقى وخلاص، كل اي لقمه كده. يلا اتفضل. انت عارف اني جايه وعارف ان مش هينفع اتاخر. معلش انت جيت عليا. جيت عليك. كل. انت جايه منين بقى؟ ما تاكل الاول. سيب بس ناكل دلوقتي. انت جايه منين؟ جايه من البيت. هي اللي بتيجي من البيت بتبقى حلوه كده. حلوه طبعا عشان اشوف. نقوم نخلص سيادتك وبعد كده ناكل. سيادتك؟ طب ماشي، نقوم نخلص بعد كده نبقى نشوف بقى موضوع الاكل ده. يلا. طب هتعملي شعرك لون ايه؟ ولا اعمل لك على مزاجي؟ انت عارف ان ذوقك بيعجبني. يلا بينا. يلا يا قلبي. يلا يا ابني. ثواني كده انا هقول لك. ايوه. انت عارف طبعا التليفون اللي انت جايبه لي ما يعرفش عنه حاجه. يا راجل. طول النهار يمسك ده بنت ما يلاقيش حاجه. ده طبعا يفضل يفتش. يجيش في باله. عارف فتش في ده انت رنيت كتير قوي 21 مره. قاعد من بدري، قاعد زهقان قبل ما العروسين اللي هم يجوا لي دولت، وعايز اكلمك ومش عارف اكلمك. حسيت ان انا يعني حقك عليا. سوري يا بيبي. يلا هديها لك المره دي، بس عارفه عشان تبقى معاكي عذرك بس. اعمل ايه طيب؟ اعمل ايه؟ ما قلت لك عايز خليه بقى عشان تطلعي منه بقى. قدام انتوا عايزين بعض كده خلاص يا بنتي اتطلقي واتجوزيه. انا جبت له كذا عروسه مش عاجبينه، يقول لي ايه اللي هي وانت مش مرتاحه. خلاص خلصي بقى نفسك. يسمع من بقك ان شاء الله يا ماما. يا رب. بس هو يخلص. السلام عليكم. عليكم السلام. جميل اللون اللي انت عملته. تحفه. ايه رايك؟ بس ايه محتاج بقى ايه الكوي تمام، كل حاجه تبقى تمام. انت عارف اني مش بحبك. جميل. وحياة امي لو اوريك. لا تستغفليني. خلاص يلا بقى عشان تروحي، ولا انت حضرتك حبيتي القعده ولا ايه؟ حبيت القعده طبعا، مش عايزه امشي. حبيت القعده. امال ليه منشفاها عليا في البيت؟ وحياة امي وطلقك ما هتقعدي فيها تاني. عايش يلا بقى ولا ايه؟ مش عايزه. بقى بتستغفليني؟ والله ما استغفلتك. ما استغفلتنيش ايه انا بقى؟ بعمل ايه؟ قاعده عماله تمحني وتتكلمي واصل وعجبني القعده وما عجبنيش القعده. انا قصرت في ايه معاكي؟ فاهم غلط. وميلي حاضر. ايوه ايه ده؟ وفي ايه؟ ما هو شوف في ايه؟ في ايه؟ تعالي. ايه ده؟ في ايه؟ ماسكها كده ليه؟ ازاي كده ليه مراتي؟ ازاي؟ حضرتك مراتي خارجه لي من مالها بالليل. مراته؟ ما هي قاعده بتعمل، قاعده تلون شعرها. والنبي اسمعيني، خارجه من بالليل. ماليش دعوه بالليل وبالنهار، هي لسه جايه. طب اسمعني. هي لسه جايه. ازاي تخش محل كوافير بلبس لسه جايه ازاي وهي خارجه من بالليل؟ انت ازاي تخش لابس بلبس متنكر محل محترم؟ طب اسمعيني بعد كده احكمي. واحده خارجه لي من بالليل لحد الساعه 8 بتاعتك انت وهي مش بتاعتي انا. هي لسه جايه دلوقتي. هي لسه جايه. والتليفون اللي انت كنت بتخبيه ده. انا مش عايزه شوشره في المحل هنا لو سمحت. مش مشكلتي، بتاعتك انت برضه. بتاعتك انت مش بتاعتي. معاكي تليفونين، معنى كده ان انت عشان خاطر تكلمي الاستاذ مثلا؟ طب اسمعني طيب اسمعني. انا كنت قاعده بقالي كتير. التليفون ده بتاع اختي.
جابتهولي هنا. التليفون بتاع اختها، والمفروض ان التليفون ده اصلا انا ما مش اعرفش اي بتاعتي حاجه انا، تليفون اختها وتليفون امها، مش حلو. بتاعتي. انا بقى عايز حاجة ما اقول لك حاجه، تخصنيش. عايز اقول لك حاجه، انا قصرت معاكي في ايه عشان خاطر والله تحلوا مشاكلكم بالليل بعد اذنك. انت عندك حق قدام. ليكوا بيت اتفضل حضرتك وخدوا هدومك معاك انت متنكر فيها. ليكوا بيت تحاسبوا فيه.